ياكلون كل شيء. هذا حلو حلو هذا هذا ذا والله ذاك الكبير عندهم بس بالقفص ماما. ايه شوف ها. وين هذول؟ ما ادري، طابين بالغرفة ما يطلعون. نسالهم شو هذا القفص ماله ماخذ حريته. شوف هاي قفص ايش كبره. الدجاج هاي بالبلون والشيء.